السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وانتم كتسمعوا هذا الفيديو. القصة ديالنا ديال اليوم هي قصة ديال اختنا فاطمة الزهراء، قصة اللي مشوقة بزاف صراحة، انا بورشاتني. ومن هذا المنبر كنقول للناس اللي كيأذيو، الا حفرتي شي حفره ما تغرقهاش بزاف، راه تقدر تطيح فيها. يلا البنات نبداو القصة ديالنا على بركة الله. كتقول اختنا فاطمة الزهراء. فاطمة الزهراء من عائلة اللي درويشه، يعني على قد الحال، ما عندهمش ما خصهمش، ولكن ما شاء الله معروفين بحسن النية الطيبة ديالهم واخلاقهم العالية. عائلة اللي كيحكمها الاب، وعايشين ما شاء الله بدون عقد نفسية، كابرين في جو عائلي اللي زوين. اللي بغاتها كتحضر ليها، بحكم هي البنت الصغيرة في الدار كانت مفشه عند والديها. فاطمة الزهراء عندها واحد الصديقة ديالها كتجي عندها كل نهار، كل عشية كتجي تجلس معها، بحكم انهم ساكنين في حومه وحده وكبروا مع بعضياتهم. واحد الليلة جات عندها صاحبتها ليلى، قالت لها شوفي فاطمة الزهراء، راه بغيت ندوي معاك في واحد الموضوع غيعجبك. قالت لها مرحبا، اشنا هو؟ قالت لها شوفي، راه كاين واحد ولد عمتي راه ما خاصو حتى شي خير، انا كون ما كانش داوي فيا محمد وباغاه كنت زوجت به صراحة. قالت لها فاطمة الزهراء لا لا، انا يلا شديت الباك ديالي، مازال باغا نقرا ومازال باغا نخدم. قالت لها وانت غير عطية فرصة ما غتندميش، غير يعجبك الحال، راه على حسابي، راه السيد معقول وولد الناس وما يخصك مع حتى شي خير، تعيشي معاه معززه مكرمة. انا راه جادوه مع والديا، قلت ليه انا ما واجداش، ما باغاش نتزوج، وراه دويت ليه عليك، قلت ليه راه انتي عشيرتي وصحيبتي، دويت له على العائلة ديالك، قلت ليه راه ناس طيبين ما غيلقاش بحالك وما غتلقايش بحالو، غير زعمي فكري المهم في هاد الهضرة اللي قلت لك. قالت لها فاطمة الزهراء يكون خير صافي، المهم خليني حتى نفكر ونقول لك. في ديك الوقيته هذيك كانت فاطمة الزهراء مورا الباك كانت دارت واحد الدبلوم، ومن مورا الدبلوم خدمت به في واحد الشركة، كانت دابزات مع المدير ديالها وخرجات بحالها. من موراها قلبات على خدمة وخدمات في ال centre d'appel، ما عجباتهاش الخدمة، جا فيها الضغط بزاف وعيات وخرجت عاوتاني بحالها جلسات في الدار. شافتها ليلى قالت لها مالك نتيا كدوري من خدمة من خدمة، ما كتبتي حتى شي قنت؟ قالت لها راه عييت، غناخد شوية ديال الراحة ونجلس في الدار نديها في راسي شوية ونتصنت لعظيماتي، مالي واقفة على الخدمة. قالت لها ليلى ايوا فكري في الفرصة اللي قلت لك، اش بان لك؟ راه السيد راه باقي باغيك، اجي نعرفك عليه. قالت لها فاطمة الزهراء صافي واخا عرفيني عليه، نجربو ما خاسرين والو. جا النهار المنتظر، مشاو تلاقاو معاه في قهوة، مشات هي وصاحبتها عنده، صاحبتها ليلى، تلاقات مع السيد، عجباتو، تفاهموا. وصاحبتها ليلى مازال طامعه انها غتزوج محمد، كانت فرحانة بزاف وهي كتعرف صاحبتها فاطمة الزهراء على ولد عمتها. من بعد ما تفاهموا جاب والديه وجا خطبها. وفي النهار ديال الخطبة قال لها شوفي يا بنت الناس، انا نقولها لك حدا والديك، انا عندي 3 ديال الخواتات، جوج مزوجين وواحدة باقا بلا زواج ساكنة معايا، وعندي جوج خوتي الدراري ساكنين على برا حتى هما مزوجين، الدار داري ولكن راه ساكنة معايا الوالدة وساكنة معايا اختي بحكم الاب ديالو متوفي، وانا اللي هاز الدار وانا اللي خدام عليهم. جاوبات امها وباها قالوا له حنا ما عندنا حتى شي مشكل انها تكون مع والديك، بنتي اصلا مولفه ساكنة مع ماما وخواله وعائلة باها، والحمد لله حنا عائلة ما عندناش مشكل، كنتعاونوا بيناتنا. هضرات فاطمة الزهراء قالت لي حتى انا ما عنديش مشكل، انا مولفه ساكنة مع العائلة واصلا كيعجبني الجو العائلي، بوحديتي غادي نقنط. قال لها اللهم يسر، غير قلت نعلمك وصافي، يعني نحطوا النقاط على الحروف من دابا باش تعرفي كلشي، ماشي اليوم ولا غدا تقول لي راه كذبت عليك ولا خبيت عليك شي حاجة. الانسان يكون واضح من الاول. داز العرس وداز كلشي مزيان بخير وعلى خير، ومشيت عند راجلي لدارو. حتى لواحد النهار دخلت ليلى كتجر في شعرها وكتقطع في حوايجها وكتغوت لربي اللي خلقها، كتطلق بالعداوة. سولناها مالك؟ قالت لك عيط عليا محمد قال لي راه صافي راه تزوجت، اخر مرة تبقاي تصوني عليا جبتي ليا مشاكل مع مراتي. وهي تقول لها عمتها اللي هي عكوزتي انايا، قالت لها واش عندك شي حاجة من حوايجو؟ قالت لها هي عندي. قالت لها وزيدي حدايا عند الفقيه. انا بقيت غير واقفة كنشوف مصدومة ما فهمت والو. بغاو باش يمشيو يخدموا ليه. مشاو عند الفقيه ورجعوا، وانا ما بقيتش سولتهم شنو درتو، ما قديتش نهضر بكثرة ما باقا مصدومة. وهي تقول ليها ايوا دخلي ليلى ديري لينا شي قصريه ديال الرفيسه تكون فاعله تاركه من داك اليدين. قالت لها واخا عمتي. دخلات وقاداتها، والصراحة صرعاتها، دارت على حقها وطريقه. حطينا في الطبلة كناكلو، جالسين انا وراجلي واختو، وجالسه معنا ليلى وعكوستي. وهي تاكل عكوستي وهي تنهد، دارت واحد التنهيده، قلت لها الله اش هاد البنه. قلت لها وياها عكوستي تبارك الله صرعاتها. ايوا هي الدور عند راجلي، قالت ليه ايوا خليتي خيرنا وديتي غيرنا، شوف لك الطياب تبارك الله كي داير، شوف بنت خالتك كي دايرة، الزين التباته كلشي مجموع فيها، والحداقه كلشي تبارك الله، ما عندي ما نقول. انا الصراحة شفت فيها واحد الشوفه وزعزعاتني هاد الهضرة، ولكن ما خاصنيش نبين بانني جاتني الغيرة ولا تزعزعت. ايوا انا نقول لها ايوا الله يسهل عليها خالتي، الله يعطيها على قد نيتها، دابا يسهل الله، الله يعوضها. وهي تشوف فيا عكوستي وضحكات واحد الضحكة. عكوستي دخلت الفكرة للراس ديال ليلى بانها هي اللي تستاهل ولدها، وخاصهم يباليوه قبل ما نولد انا. ساقوا عليا الخبار كنتوحم، كانوا بغاو يتسطاو، شدوا معايا الضد، ولاو كيخشيو ليا الهضرة، وكنسمع السبان والهضره ناقصه. راجلي شد معايا الضد، هزيتي واحد وحطيتي واحد، ولا كيقول لي ما تخرجي ما ترجي على برا، علاش طللتي من السرجم، مالكي لابسه بحال هكا. الا خرجت من بيتي وسديتو كيقول لي علاش تسديه، كنقول ليه راه فلان راه معنا البراني، كيقول لي لا هادي داري ودار اختي وامي، من حقكش تسدي عليهم البيت. ليلى في داك الوقيته وخا هادشي كامل وقع كانت دايرة راسها صاحبتي، وكتجيب ليا الاخبارات وكتبقى تبكي معايا، كتقول ليها شنو ها شنو، وكتعطيها السيدة اللبكه. وانا كنت بحال الحمقى تايقه فيها، كتقول لي شوفي ما ديري في راسك والو، انا كون كنت بغيتو كنت ديتو، ما غاديش نجيبو يخطبك نتيا، غير تهناي دابا يهديهم ربي. فاطمة الزهراء كانت فيها واحد القاعدة، ملي كتمشي للعيد الحمام كدور مع الطيابات، كدي معاها الحلوة وكتعطيهم فلوس وكتعطيهم قالب ديال السكر. المهم داكشي اللي كتب الله اللي قدات عليه، بحكم كاع اللي خدامين في الحمام كيكون مساكن يا ظروفهم على قد الحال ولا عندهم اليتامى، المهم كتعاون معاهم. داك الصباح هذاك دخلنا للحمام انا وصاحبتي ليلى، دوشنا حكينا وسالينا، وهي تقول لي ليلى سيري دخلي للحمام. قالت لي فاطمة الزهراء سيري باش يلاه توضاي وتخرجي نقية من هنا. قلت لها ايه صافي. مشيت دخلت للحمام توضيت، يلا خرج كتبان لي السيدة كنشوف هكا وهكا، ما بانتش ليا، كيبان ليا سطولتها ما كاينينش، حوايجها و peignoir ها ما كاينش. بقيت كندور في عينيا، انا مازال واقفة هكاك مصدومة وكندور في عينيا، وهي توقف عليا امي هنيه كساله ديال الحمام. قلت لها امي هنيه مالكي كتشوفي فيا بحال هكا؟ قلت لها شوفي بنيتي غنقول لك واحد الهضرة وستريني. قلت لها هضري امي هنيه عليك الامان. قلت لي شوفي هذيك اللي كانت معاك كي دخلتي للحمام توضاي راه هزات بنيتي الشعر ديالك اللي كان في المشطه جمعاتو كامل ووسخك، نزلات عليه حبه حبه جمعاتو كامل في واحد الميكه. انتي دخلتي هي هزات شطايطها وخرجات بالزربه، حتى من الماء اللي كان في الارض جبدات بونجا وجمعاتو وعصراتو في داك الميكه، ما خلات ما جمعاتها بنيتي. قلت لها ويلي، قالت لي والله بنيتي بحال اللي شفتيها بعويناتك، قسمت لك بالله بهاد العوينات اللي غياكلهم الدود. انا كنت جابده سطال ديال ما بغيت نتوضا وشفت هادشي وبقيت مصدومة ما فهمت والو، وقلت انا حيدت التقليد عليا، انا قلتها لك وسريني الله يسهل عليك، ما قاده على صداع. قلت لها صافي تهنيتي يا امي هنيه. لبست حتى انا حويجاتي ومشيت بحالي للدار. مشيت لقيت السيدة جالسة لك على السداري ومعمره لك بريرو داتاي، وجالسه هي وعمتها، كان غيقولها وضحك عليها ناشطين بحالي ما كاين والو. انا كي دخلت لقيتهم هكاك ما هضرتش اصلا، ما عندي ما نقول. صيفطت لامي message قلت لها صوني عليا وقولي لي راكي مريضه بزاف ضروري خاصني نجي عندك اليوم، راه بغيت نهضر معاك. صافي داكشي اللي كان. صونات عليا امي حداهم قالت لي راني مريضه خاصك تجي عندي ضروري. ملي مشيت لدارنا لقيت جداتي حتى هي كاينه، وعاودت ليهم داكشي اللي كان لامي وجداتي، قالوا لي راه غيكونوا خدموا ليك. قالوا لي وكوني لاله ومولاتي، الخدمة غتكون غير كاينه في الدار، ما عندهم فين غيحطوها. قالوا لي فلي داك الدار مزيان قلبيها نهار اللي ما يكونوش في الدار، وفلي داك السطح مزيان قلبي. وما عندك مناش تخافي بنيتي، مول النية كيربح. هبشت داك ال vase مزيان وهو يبدا يبان ليا داكشي وانا نجبدو. عرفتو يا البنات، انا داك التصاور ما عرفتش شكون هذا اللي خرجهم لهم داك الطريقة. عرفتي راه ما يمكنش شحال صغار، صغيورين بزاف. كاين جوج ديال التصاور، وحده ديالي وحده ديال راجلي. كاين واحد الشتر ديال واحد الطرسه، والوسخ ديالي ديال الحمام، كاين شعري وشي تخربيق اخر ما عرفتوش. داكشي بحال الفاخر، بحال الوسخ، داكشي عرفتي ريحته مزفره ما تقديش تتشميه. عرفتو انا شاده في يدي كل اللي كنترعد، لحمي تبورش عليا، حيت داكشي انا ما فهمت فيه والو. بزاف بزاف ديال التخربيق البنات. لقيتهم حاطين على داكشي واحد الحديدة ونابشين هكا عليه التراب. صافي البنات، وانا نجمع داكشي في واحد الميكه، وكان في السطح كاين شي كراطن وشي تخشخيش حتى هو جمعتو على داكشي. درت راسي كنجمع الزبل اعزكم الله. صافي درت هكا هكا ما بانوش ليا، وانا نهبط داكشي لبيتي. جمعتو بوحديتو، عزلتو على الوسخ ودرتو في واحد الصريره صافي وخبيتو. تنشوف الوقيته اللي نمشي فيها عند امي. الغد ليه في الصباح غير فقت قلت لهم انا غنمشي للحمام. هزيت سطولتي وحويجاتي، هزيت مسائلي صافي. غير وصلت حطيت داك السطوله وداكشي كامل في الحمام، قلت لهم انا جاية، ومشيت بحالي عند امي. شديت طاكسي، غير وصلت عند امي قلت لها هي الامانة، قلت لهم ها انا جبت لكم الامانة، يلا عتقوا هادشي خاصو يتبطل. شداتو من عندي امي وشداتي، مشاو كيجريو عند واحد الفقيه. انا داك الساعة شديت طاكسي ورجعت بحالي للحمام. غير دخلت للحمام يا البنات عقلي بقى غير كيخدم، ما بغاش عقلي يوقف نهائيا. صافي بقيت البنات كنفكر، كنقول خاصني نرد دقتي غير بالسكات، ندير معاهم حتى انا حرب النساء، وحرب النساء ما سهلاش، داكشي خاصو الصبر وخاصو العقل. صافي ساليت التحميمه ديالي على خاطر خاطري ورجعت للدار. لقيتهم جالسين، لقيت حتى هي جالسة عكوزتي وليلى لوسي كلشي كاين. وانا نبوس لعكوزتي على راسها، قلت لها شتهات عكوزتي شي حوسه معمره، شي كسيكسو، شي السفه بالتفايه، اشنو تشهيتو ندير لكم نتوما غير امروا. انا دابا خاصني ندير معاهم السياسة ونامنهم شوية. وانا ندخل لبيتي وجبت واحد البيجامه و l'écran ديال الشمس، وانا نقول لصاحبتي ليلى شوفي اش جبت لك، ها انت هي البيجامه 3000 ريال الله يخليك، تقولي عندي رخيصة، وها هو l'écran ديال الشمس اللي كنتي باغا، حيت انتي سبابي في التزويجه الزينة تبارك الله، عائلة الله يعمرها دار، انتي سبابي باش تزوجت هاد التزويجه، ودابا انا حامله، كيقولوا الدعاوي ديال الحاملة مقبولين. سير الله يسهل عليك تانتي، الله يسهل عليك فشي ولد الناس اللي يحطك في عينيه ويديرك تاج فوق راسو يا ربي امين. ايوا هذه هي الهضرة اللي كانت بيني وبينها، حيت خاصني انا نتكالما دابا ونعرف راسي فين غنحط رجليا وندوز هاد 9 شهور بخير وعلى خير ديال الحماله ديالي. حداهم ما كنتش كنبين ابدا الحب ديالي لراجلي باش ما يعيقوا بوالو، كنخلي الامور كيف ما هي، ما كندوي معاه ما كنكلمو حداهم، غير معفره حتى انايا حتى كندخلوا لبيتنا وداك الساعة ماشي مشكل. حيت قبل البنات فاش كانوا خادمين داك الخدمة كان السيد حتى النعاس ما كيبغيش ينعس حدايا، كيشد ملحفه وكيفرشها في الارض كينعس عليها. فاش كنقول ليه علاش كدير بحال هكا كيقول لي كتشخري، ريحتك خايبة، مضيقه الناموسيه، حق دارني، كل مرة كيدير ليا سبه. كنت كنقول ليه ايوا صافي ماشي مشكل، الهضرة معاك ماشي دابا.